السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة دراجي صوت. في حلقة اليوم سنتعرف على طريقة تخطي حساب جوجل لهاتف سامسونج A03 موديل A035F به أندرويد 11 حماية U1. أولا سنقوم بتشغيل الهاتف ونتأكد من أن به حساب جوجل. كما لاحظتم الهاتف به نمط وبطبيعة الحال به حساب جوجل. الآن سنصل إلى الإعدادات ونرى معلومات الهاتف. كما تلاحظون أندرويد 11 موديل A035F حماية U1 تحديث 1 جوان 2022. الآن سننتقل إلى الكمبيوتر ونبدأ عملية الشرح ولكن بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ على بركة الله. طبعا تم تجريب جميع الثغرات على هذا الهاتف ولكن لم تنجح أي ثغرة في عملية التخطي، لذا سنقوم بتمرير فلاشة من أندرويد 11 إلى أندرويد 12. نقوم بعمل أبجريد للهاتف. الآن سنقوم بفك الضغط عن الفلاشة. هذه هي الفلاشة التي سنقوم بتمريرها. طبعا هي 4 ملفات. هناك بعض النقاط قبل عملية التفريش. النقطة الأولى يجب شحن الهاتف جيدا، تكون الشحن أكثر من 50%. النقطة الثانية هي مراعاة إصدار النطاق الأساسي. كما تلاحظون هنا إصدار النطاق الأساسي XX. والنقطة الثالثة إذا كان لديك بالفعل أندرويد 12 على الهاتف استغل الثغرة مباشرة، لأن بعد التجارب مع هذا الهاتف حتى عند عمل داونجريد لنفس نفس إصدار الأندرويد مع نفس الحماية، ولكن تكون الفلاشة بتاريخ أعلى من التاريخ الموجود على بتاريخ أقدم من الموجود على الهاتف. هنا تاريخ، نتحدث عن تاريخ الحماية. سنفقد الهاتف ونحتاج إلى بوكسات لإصلاح البوت. طبعا تستطيع استخدام أي برنامج يدعم تفليش هواتف سامسونج، ولكن في حلقة اليوم أنا سأستخدم برنامج مسلم أودين لأنه خفيف في رفع الفلاشة على الواجهة وأيضا سريع في عملية التفليش. الآن سنفتح البرنامج.
الآن سنقوم برفع ملفات الفلاشة. كما تلاحظون على برنامج مسلم أودين بمجرد رفع ملف واحد يتم رفع جميع الملفات تلقائيا. نقوم بالتعليم على الخانات. الآن سنقوم بإدخال الهاتف لوضع الداونلود مود. أولا نقوم بإطفاء الهاتف. الآن سنضغط على أزرار الصوت معا مع توصيل الكابل. الآن سنضغط على زر رفع الصوت. الآن الهاتف في وضع التفليش. أكرر إذا كان لديك أندرويد 12 على الهاتف لا تقوم بتمرير الفلاشة، لأنه إذا كان تحديث الحماية في الهاتف أعلى من الفلاشة احتمال فقدان البوت كبير جدا. نبدأ على بركة الله. نضغط على ستار. الآن بدأت عملية التفليش. سننتظر حتى تنتهي العملية. اكتملت عمليات التفليش والهاتف اشتغل والحمد لله. الآن سننتظر حتى يشتغل بشكل كامل. كما تلاحظون الهاتف لا زال به حساب جوجل. الآن سنبدأ عملية التخطي. سنقوم بتفعيل التول باك. نضغط على أزرار الصوت معا. ونضغط على يوز ونكرر الضغط على أزرار الصوت. Talkback on. Welcome to Talkback. Welcome to Talkback. Page 1 of 5. Talkback is a screen. Allow talk. Use voice. Use voice. الآن بعد الضغط على Use Voice Command سنقول Google Assistant. Google Assistant. Complete action using Google Com. Welcome to Talk. الآن سنقوم بإيقاف التول باك. Tap to dismiss assistant. Talkback off. نضغط على أيقونة لوحة المفاتيح وهنا نكتب Open YouTube. نضغط على Open YouTube. الآن سنضغط على هذه الأيقونة وبعدها Setting. الآن About و YouTube Term of Service.
الآن هنا في البحث نقوم بكتابة APK bypass diesel.gsm. ندخل إلى مدونة المنتدى الجزائري المحمول. الآن سننزل إلى أسفل ونحمل تطبيق باكاج ديزابل برو. الآن سنعود إلى المدونة. الآن نضغط على S9 لنشر. الآن سنبحث على فايل شورت كات، نضغط على تحميل. هنا سنحتاج إلى حساب سامسونج. الآن نعود ونبحث على تطبيق إكس شير. أقوم بتحميل تطبيق إكس شير. الآن سنعود ونبحث على تطبيق OS 14. الآن نفتح التطبيق. الآن سنذهب إلى إعدادات وبريفيسي، بيرميشن مانجر، فايل اند ميديا. نضغط على 3 نقاط وشو سيستم. الآن نبحث على تطبيق إكس شير. ندخل إلى التطبيق ونختار الخيار الأول. الآن سنعود الآن سنضغط ضغط مطول على تطبيق إكس شير ونضغط على Send to Desktop. نعيد العملية. نبحث على تطبيق فايل شورت كات وأيضا نفس الطريقة Send to Desktop. الآن نفتح تطبيق إكس شير. ونضغط على Receive.
نضغط على اللو. هذه الخيارات لن يتم تفعيلها، ولكن سنضغط على كل خيار 4 مرات. الآن سنعود، ندخل إلى تطبيق فايل شورت كات وداونلود. نقوم بتثبيت تطبيق باكاج ديزابل برو. الآن نضغط على دون ونعود إلى بريفيسي. ندخل إلى تطبيق باكاج ديزابل برو ونختار أيضا الخيار الأول. الآن سنعود. أولا سنوقف الإنترنت، ونفتح تطبيق باكاج ديزابل برو. الآن سنعيد تشغيل الإنترنت. طبعا نكرر هذه الخطوات أكثر من مرة. كما تلاحظون تمت العملية بنجاح. طبعا هي تحتاج إلى صبر فقط. الآن في البحث نقوم بكتابة سطب، ندخل إلى أندرويد سطب ونختار ديزابل ونعود. والآن سامسونج سطب ويزارد ونضغط على كلير داتا ونعود. الآن سنختار سامسونج سطب ويزارد. كما تلاحظون تمت العملية بنجاح. الآن سنرى معلومات الهاتف. كما تلاحظون أندرويد 12 موديل A035 حماية
2 تحديث 1/7/2022. طبعا من الأفضل عمل فورمات من الداخل من الإعدادات. طبعا يجب الاتصال بالإنترنت لنقوم بتخطي هذه الواجهة. الآن سنضغط على سكيب وسكيب ونكمل عملية إعداد الهاتف. كما تلاحظون تمت العملية بنجاح. وفي الأخير إذا لم تكن مشترك في القناة اشترك وفعل زر الجرس ليصلك الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.